راه في فلسطين 10 موتى، 15 موتى، 10 في النهار يوميا. بصحتك وليدي ضرب. وراك تشوف لما يرمي عليه النار يضربوا في الراس. 90% une balle dans la tête. خاطر tire pour tuer. ما تهدرش. جايني انا كاع الناس شي حاجة اللي قالها كاع الناس تغلبني. كاينه تبون في الدنيا. روح شوف فيها بلاصة اخرى. كذاب كذاب وزيد كذب. ضرب لي الكاس مع راسك ولا يهمك. الجزائر مستهدفة. ها نديرو شي دورة، يلا سير. مستهدفة من كل جوانب. اما كاين القرعة والكاس والنشاط، اش بغينا بشي سياسة، اش بغينا بشي صداع الراس. انا وياك عمي تبون ما تحبش الانبطاح. بصحتك اخوت، شرب طحن. والمواطن الجزائري ما يحبش الانبطاح. اسمح لينا خويا ما جيناش القطعة، كويكو تقاداو ما بقاش الكاوكاو. اسمح لينا المواطن الجزائري يفتخر بدولته لما تمشي رأسها مرفوع. زيدك بين الأمم. قصيك هادشي ما يساعدهمش. اش بغينا حنا بشي سياسة وبغينا بشي حاجة؟ خلي عليك المواطن الجزائري في التقار وخلي عليك العالم في التقار. كاين هالنشاط، شط المياه مع راسك، شط هي مع راسك اخويا، شرب. بصحتك اسيدي.